هذا الشيء وقع يعني ما كناش ضامنينه وما كناش دايرينه في الحساب. يعني المشكل ديالنا دا حسي مع الزاكي كان يعني صافي ونزار كان صافي هذه عام ونص ولا ما عرفت عامين وهما متابعين هذه القضيه وعندهم شكايات وعندهم مشاكل بيناتهم. انا ذاك نهار تخاصمت انا ونزار يعني كان ناس تيحرضوه باش يتفارق معايا يوميا تيحرضوه. الو سي الطبيب سمعتيها بوديناتك؟ صافي ما تبقاش معاها اجي هذه ربما ما عرفتش انا واش مساله طمع ولا الله اعلم وما عندهم معنى باش يطمعوا لان نزار كما تنعرفوا وكيعرفوا المغرب كامل بان السيد راه يوتيوبر تيدير فيديوهات في اليوتيوب ادسنس راه عند امه. والله ينعل جدك وجدك الشحمومه، والله ينعل بوك وبوها، والله ينعل جدك وجدها. الله. السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا بخير. ما تنساوش الاخوان ديرنا اشتراك في هذه القناه وشي كومونتير محفز. عوده مسلسل سامحيني في الجزء ديالو الاخير. هذا بعد ايامات غتشوفوا غير السلسله ديال نزار ونادى حسي يوسف الزروالي. يعني كنا كنعرفوا هذه القضيه كيتزوج بيا انا كيما يتزوج بيا انا كيتزوج بوحده اخرى هذاك الادسنس ما كيخرج من طراس. يعني من حقه يخليه لمو لان مو ربما حتى هي ما عندهاش من حقه وهذيك تتسمى رضا الوالدين. انا ما عمري حرضته ما عمري قلت ليه جيبيه من عند امك راك تزوجتي وخصك تخسر وخصك هذه ما كانش عندي هذا المشكل. انا ديما كنت نقول لي شوف خلي لي ما عندهمش خوتك ما عندهمش ولا امك محتاجه خلي لي هذاك تعاون به راسها وحنايا نديروا مثلا تيك توك نقدروا نديروا بزاف د الحوايج نتعاونوا انا وياك عندك ماشي مشكل. انا ما كانش عندي هذا المشكل. واخا غنرجعوا لهذه النقطه هذه ولكن كل قصه عندها بدايه وعندها حبكه واكيد ان عندها نهايه. نبداو بالبدايه كيفاش انتيا حتى تعرفتي على نزار وكيفاش حتى تزوجتي به؟ جيت للمغرب عيطت لها في التليفون قلت لها راني جيت. هي فاش قالت لي جي عندي القنيطره مشيت عندها القنيطره تلاقيتني مع نزار. كنا مشينا لواحد السواري ديال ابو رزان ولا ما عرفتش مشينا لواحد السواري عرض علينا تما تعرفت على نزار. يعني نزار كان غير صديق ديالي لا اكثر ولا اقل. تعرفت عليه بحكم صديق كنديروا انا وياه قال لي نديروا شويه البوز يعني بيناتنا عمل ماشي بيناتنا شي حاجه كان بيناتنا لقاء ديال عمل كندير معاه بوز كندير معاه بزاف د الحوايج في الطوموبيل. حق مولانا الكريم لا سمعتوا خبز هكاك على المراه هكاك. على هذيك كنا كنتآزروا على القيده غيتا كانت في الحبس تنديروا انا وياه تنتآزروا تنقولوا يا ربي تخرج تنخرجوا بفيديوهات مع الصحافه وداك الشيء كنا تنتمناو ليها يعني غير الخير. كنطلبوا بان الناس يتعاطفوا معها وما ربنا يكون شي تنازل باش تخرج. دونك انا ونزار كان عندنا لقاء صداقه لا اكثر ولا اقل لان هو ديك الساعه كان بعلاقه مع كروفيطا ما كانش معايا انا كان مع كروفيطا. علاقه كما كانت الله اعلم. المهم كانت يعرف كروفيطا انا غير صديقه ديالهم. من بعد مشيت معاه الطلاق ديال نادا قال لي تمشي معايا توصليني نجيب الطلاق ديالي راه خرج لي الطلاق. مشيت معاه جاب الطلاق صافي بقينا بهذاك النحو ديال صداقه ديال البوز ديال هذه علاقه ديال البوز لا اكثر ولا اقل. من بعد طلب مني الزواج قال لي مالك اشنو رايك نتزوجوا انا وياك. قلت لي انا ما نكذبش عليك قلت لي انا ما غنقولش كلا لانك دري زوين وعندك كاريزما وهذه واي وحده تتمناك. باقي عليا الحال كنقول كنجمع راسي داوين فك انا خاطبيني 4 ديال العيالات. واو صافي قال لي واش متاكده قلت لي متاكده. هضرت مع دارنا ما كانوش باغي ليا السوشيال ميديا ابدا وباقي الان واحلى اليوم هنا ما باغينيش ندخل لان بحكم عائله محافظه ما تقبلوهاش وباقي الان ما مقبلينهاش. ولكن ملي شافوني يعني بغيت نتزوج فرحوا يعني بغاو الزواج ولكن السوشيال ميديا ما حاملينهاش. المهم انا مشيت مع نزار في ذاك النطاق ديالو بان زوجي بغاني نكون معاه في السوشيال ميديا. دارنا راه صافي يعني راه كبرت تبعت راجلي بغاني نكون معاه في السوشيال ميديا تبعت راجلي. متبوعه الله يعطيك التابعه في هذا النار التريكه الناقصه بات الكاجعيط الاخر.
تزوجنا صافي تفاهمنا. يعني انا ونزار، انا شفت في نزار هذاك مشي شفت فيه غير زوج، شفت فيه اخ، شفت فيه داك الولد اللي بحال ولدي، شفت فيه زوجي، شفت فيه اي حاجه نزار، ما شفتش فيه غير راجلي. يعني شوفتي ليه كل شيء، تنفهمه، تيفهمني، تنتعاطف معاه، كنمشي معاه بشويه بحكم لان نزار ماشي من النوع اللي خص يتزوج بوحده صغيره، لان نزار يتزوج بوحده صغيره راه مصيبه. عام خر وخره مساعة عم بقرو ها ورا عام خريري. نزار خصو مرأة بعقلها اللي تصبر، اللي توجهه، اللي دير. لان نزار لما قلتيش لي سير دوش، ولا قلت لي بدل حوايجك، ولا قلتي لي نوض تاكل، راه ما يديرش. دونك خصو وحده بعقلها هادشي. وانا صافيه كاع ديك المواصفات صابرين فيا. الهرنيطه والهرنيطايد عام غر الهرنيطه والهرنيطايد، وبخاطر خويا الاص من نتل فين ما بغى يا موينتي. اليوم كنلقاو روسنا في واحد المشاكل خبيثه. قبل ما نوصلوا اليوم، انت ما تزوجتيش بنزار على قبل البوز؟ انا في الاول نزار تزوجت به فعلا على قبل البوز، باني كنت نخدم معاه انا في البوز، وتزوجت به على هادشي. ولكن ولا البوز خدمه كتعتبروا ان البوز خدمه؟ يعني تنديروا انا ويا البوز. يعني انا بالنسبه لي موهبه ماشي خدمه، هو بالنسبه لي خدمه، لان خدمه نزار هي هذيك. اما انا بالنسبه لي موهبه اللي كانت كتعجبني. دخلت مع نزار في هذاك الشيء، عجبني بحال عجبني هذاك الشيء. عجبتك ديك الشهره، قلتي نمشي نوصل معاه حتى للزواج. حتى للزواج. من بعد انا بغيتو على هذاك المنطق، ونزار ماشي دري خايب، زوين، عنده كاريزما، اي وحده تتمناه. انت بغيتي على ذاك المنطق، هو علاش بغاك؟ هو بغاني يعني ربما في الاول كانت مصلحه متبادله. هو ربما قال لي ماشي زعما نافق معايا، قال لي بغيت نمشي لاوروبا. هي الطاليانيه شي سلوقيه عنده اش كتمحاط هادي راه ما عندهاش السلوقيه هادي، عندها الدوبيرمان. اش كتجبد عندها هاد السلوقيه، اش كتمحطها محيط. هي عاوتاني دابا سلسله شي داخل الحبس شي خارج من الحبس، المهم سلسله. والضحيه هو المشاهد. المشاهد هو الضحيه الوحيد اللي ضحيه ديال هاد الشيء كامل. سمعوا المراه اش كتعاود، سمعوا السيده اش كتعاود. والسيد ما نيتو داير مع السي جواب، هاز الميكرو تتسنط الاحداث كانها احداث واقعيه على السوشيال ميديا فقط. اما الحياه الحقيقيه لا تنادي، ما كاينش. هذا الشيء كامل الاخوان فقط من اجل المشاهده. كنتمناو هذا الشيء يوقف عند الحد ديالو. ما تنساوش ديروا اشتراك في قناه الاخوان من اجل الضحك فقط. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.